بونسوار التلاميذ، مرحبا بكم مرة أخرى. دونك إن شاء الله غنشوفو واحد ليكزيرسيس. ألوغ شنو عطاك في ليكزيرسيس؟ عطاك جي دو إكس إيكال راسين دو إكس بلس أن موان أن ديفيزي بار إكس. Deuxième fonction, g de x égale sinus de x divisé par 2x. La fonction tchania, ou attaque l'image de f de 0 égale 1 demi. Première question, calculer l'image de 3 et l'image de moins p. Très bien. B, montrer que la fonction g est continue في النقطة h في point 0. دونك انا غنمسح السبوره. حاولوا تنقلوا لي دوني ديال ليكزيرسيس باش تتبعوا معايا. يلا تري بيان. دونك انا اش غنمشي نكالكولي؟ غنمشي نكالكولي اش غنمشي نكالكولي جي دو 3 et g de moins pi. متفقين؟ دونك بالنسبة on a g de 3 égal. alors ملي كنوصل هنا كيتطرح في بالي واحد السؤال. شنو هو هاد السؤال؟ فين هي لا فونكسيون اللي غنخدم هنا؟ ما عرفتش واش الاولى ولا الثانيه. دونك من ثلاث مواد غتمشي لهاد المجال. هاد اكس، عندك اكس اكبر من زيرو. شوف معايا دابا هاد اكس اكبر من زيرو، لا بغيت نرجع على شكل المجال شنو هي اش هادي. لا بغيت نرجع على شكل المجال، دونك اكس هو اللي كبير، دونك زيرو هي اللي غتكون صغيره. زيرو بليس لانفيني. متفقين؟ دونك بليس لانفيني ديما كيكون انترفال اوفير. تري زيرو عندك اكبر ولا سيبيريور في هاد البلاصه. دونك سيبيريور. الوغ شنو غنقول ان اش الانترفال اوفير. ميم شوز بالنسبه لنا. غنمشي نرجع على شكل المجال. الا لاحظتي معايا الزيرو هو اللي كبير، دونك اش غتكون من موال انفيني اش زيرو. اش غدير؟ انترفال اوفير، لان عندي اكبر ولا اصغر قطعا. تري بيان. الا جيت لاحظت هنايا جي دو 3، فين كاين جي دو 3 في هاد المجالات؟ دونك ما بين زيرو بليس لانفيني شنو كاينه 3. متفقين؟ مزيان. زيرو موال لانفيني واش كاينه 3؟ لا. متفقين؟ يعني هذه الاولى اللي غنخدم، لان ما بين زيرو بليس لانفيني شنو كيكون اش كاينه 3. متفقين؟ نتمنى نكون وصلت لكم الفكره. دونك فين هي لا فونكسيون اللي غنخدم؟ هي الوغ فين ما كانت اكس عوضها 3 بليس 1 موان 0 ديفيزي بار اكس اللي هي اش اللي هي 3. متفقين؟ ايكال كومبيان؟ 3 بليس 1 سي كومبيان؟ سي 4 موان 1 divisé par 3 égale 4. Racine de 4 c'est 2 moins 1 divisé par h par 3 égale 1 divisé par 3. متفقين؟ دونك انا لقيت جي دو 3. تري. دونك اش غنمشي نلقى عاوتاني؟ غنمشي نلقى اش. ملي لقيت الاولى غنمشي نلقى جي دو موان بي، ولكن ردوا البال الوليدات. دونك هنا عندك ان نومبر اش نيجاتيف موان بي نيجاتيف. دونك الا لاحظتي معايا ما بين زيرو بليس لانفيني واش كاينه موان بي؟ لا. علاش؟ لان من زيرو بليس لانفيني كاينين دي نومبر اش بوزيتيف. متفقين؟ هنا من زيرو لموال لانفيني، من موال لانفيني لزيرو. دونك شنو هو العدد اللي صغر من زيرو؟ هما الاعداد ناقص 1 ناقص 2 ناقص 3 اكسيتيرا. هنا شنو عندنا؟ موان بي، وبيش عارفين شحال كيساوي عدد تقريبي 3 فاصلة شي حاجه، يعني غتكون موان 3 فيرغول 14. المهم انا ما عقلتش عليه بالضبط.
ولكن 3 فيرغول القيمه الا درتوها في كالكول غتخرج لكم اكزاكت. دونك الا لاحظتي معايا 3 مع الموان اش غتولي؟ هي موان 3 فيرغول 3.14. 3.14 قلنا بي هي 3.14 3.14 مع الموان دونك غتبقى موان، يعني فينا يعني هذا ان نومبر نيجاتيف. دونك هذه هي اللي غنخدم، يعني هاد لا فونكسيون. دونك سينيس دو موان بي ديفيزي بار اش دو ملتيبليي بار موان بي ايكال. وكنحسب دونك شنو تعطينا؟ سينيس دو موان بي ديفيزي بار موان دو ديفيزي بار 2 multiplié par moins p c'est moins 2p. Donc il a حسبتي directement شنو غتعطيك؟ غتعطيك 0. تعرفين لان السينيس دو موان بي سي 0. تري دونك انا لقيت الصور. تري دونك ملي لقينا هاد السؤال غنمشي للسؤال الثاني. اشنو قالوا لنا في السؤال الثاني؟ اشنو قالوا لنا في السؤال الثاني؟ اشنو هو السؤال؟ montrer que f il continue en h en x0 égale 0. دونك اش غنمشي نخدم هنا؟ عندي دو فونكسيون متفقين. دونك غنمشي نحسب ليميت ديال اكس طونفير داك العدد اللي هو 0 بليس، وغنمشي نحسب ليميت ديال اكس طونفير 0 موان. الا لقيتهم بجوجهم انهم كونتيني دونك اف اي كونتيني في هذيك البوان كامل. متفقين؟ باش نعرف ان ملي كيكون عندنا نعاود ملي كيكونوا عندك جوج ديال لي فونكسيون الاولى والفونكسيون الثانيه اش غنمشي ندير؟ غنمشي نحسب ليميت ديال اكس طونفير 0 ولا هذاك العدد اللي هو ا بلس اون جينيرال دو اف دو اكس. الا لقيتو كيساوي لي ماش دونك اف اي كونتيني اش ا دروات ا اون جينيرال داك العدد. متفقين؟ اش غنمشي نحو الثالث؟ نو دونك غنمشي نحسب ليميت ديال اكس طونفير 0 ولا ا اون جينيرال ا موان. دونك الا خرجت لي عاوتاني كتساوي ليماج ديال اف دو ا دونك اف اي كونتيني ا غوش. دونك ملي كنلقى هاد الحويجات هادو بجوج دونك اش غنقول؟ كونكليزيون اللي غنخرج بها ان اف اش اي كونتيني في هاد البوان كامل. دونك هادشي اللي غندير بالنسبه لزيرو. اش غنمشي نحسب؟ برومييرمون غنمشي نحسب ليميت ديال اكس طونفير. بدا باللي بغيتي. ليميت ديال اكس طونفير انا نبدا بزيرو بليس ماشي مشكل دو اف دو اكس ايغال لا ليميت كون اكس طونفير 0 بلس racine de x plus 1 moins 1 divisé par x. إلا عاودتي غتلقى فورم انديتيرميني. دونك ملي كنلقى فورم انديتيرميني عاود شابهة نوتيكا. ملي كتكون عندك فورم انديتيرميني وبغيتي تحسب وكان عندك الجدر سوا في البسط سوا في المقام يكفي انك اش تضاف في المرافق ديال هذاك واللي ضربت فيه نقسم عليه باش ما يطرا حتى تغيير. دونك غنضرب في المرافق اش تعطيني؟ la limite quand x tend vers 0 plus racine de x plus 1 moins 1 multiplié par x plus 1 plus h plus 1 اللي نضرب فيها نقسم عليها. donc x multiplié par racine de x plus 1 le tout h égale le tout moins parenthèse. donc je غندير من بعد اشنو هي الفوق ايدونتيتي بروميير ولا troisième identité remarquable. غنعاود نكتبها اللي هي a moins b multiplié par a plus b égale combien? a au carré moins b au carré. فوالا غنسيبوزي بان a هي racine de x plus 1 وغنسيبوزي بان b هي 1. دونك طبق ليا لا ريلاسيون ديالك tout simplement. دونك égale combien؟ حط لي المقام هو الاول لانه مفيش الحساب وسير ليا البسط. اش غتعطينا؟ racine de x plus 1 le tout au carré moins 1
au carré égale la limite quand x tend vers 0 plus x plus 1 moins 1 divisé par racine ou la x racine de x plus 1 plus 1. Très bien. Donc on simplifie 1 مع moins 1 اش غادي تبقى لينا. دونك انا غنمسح هنا لان مبقاش ليسباس. الوغ خاصها تساوي لنا ان دومي باش نقول انها اش اي كونتينيو. دونك ايغال كومبيان لا ليميت كون x tend vers 0 plus de h de x divisé par x racine de x plus 1 plus 1. Très bien. Donc غنعاود نسامبليفي مرة أخرى. اش غنسامبليفي؟ غنسامبليفي x مع x. اش غادي تبقى لينا؟ لا limite quand x tend vers 0 plus de 1 divisé par h racine de x plus 1 plus 1. دونك شنو قلنا ملي كنسامبليفي اوتوماتيكمون اش كندير من بعد؟ كنعاود نكتب هذاك ليكسبرسيون وكندير ليه اش كندير التعويض المباشر. دونك دير لي التعويض المباشر فيما كانت اكس رومبلاسيها باش رومبلاسيها بزيرو ايغال 1 divisé par racine de 0 plus 1 plus 1. إلا لاحظتي معايا اش غتعطينا 0 plus 1 سي racine de 1 غنعاود نكتبها للتوضيح بلس 1 صافي. دونك الغاسين غيمشي لان غاسين ديال واحد هي واحد زائد واحد شحال هي ديريكتومون اش غندير 2. تخيل. دونك الا لاحظتي معايا سكريني هادشي لاني غنمسح. الا لاحظتي معايا هادي اشنو كتساوي لنا ليماج لان ليماج ديال اف دو 0 ايكال 1 دومي. دونك اش غنقول بويسكو هادي هي الكونكليزيون بالنسبه الاولى بويسكو لا ليميت كون x tend vers 0 plus de h de f de x plus g de x de g de x égale l'image de f de 0 égale h 1 demi. Donc اش غادي نقول؟ donc g est continu en h est continu ou la rangoule. Donc g est continu à droite h à droite 0. صافي. عندك تمشيو تكتبوا 0 بلس ما تكتبوهاش هاد الكتابه هادي. قول ا droite 0 حيت كنلاحظ هاد الحويجات هادو كيديروا مدام. دونك ملي حسبت هادي وساليت نو ما ساليتش اش غنمشي نحسب لا ليميت كون x tend vers 0 moins et on a la limite quand x tend vers 0 moins de f de x égale ou le g de x égale la limite quand x tend vers 0 moins g de x باش غنعوضها بليكسبرسيون ديال je pense هي sinus de x divisé par h جوج x. دونك هادي غتخرج ديريكتومون وعقلوا على واحد العلاقه غنطبقها هنا. شوف معايا ملي كتكون عندك هاد العلاقه هادي كتبها في الهامش لا ليميت كون x tend vers 0 en général de sinus de x divisé par x شحال كتساوي لنا؟ هي واحد. متفقين؟ دونك الا درت التعويض المباشر فيما كانت حيت هادي غتخرج ديريكتومون فيما كانت اكس ولكن هنا صافي كاينه وحده. دونك غنعوض سينيس دو اكس على اكس بواحد. دونك هي ان دومي ملتيبليي بار اش سينيس دو اكس ايكال ان هنايا. متفقين؟ دونك شي حاجه ضربنا في واحد تتبقى ديك الحاجه هي ان دومي ساليت ولكن
شنو هي الكونكليزيون؟ اش غادي نقول؟ نمسح هنا. اش غنقول؟ بما ان puisque la limite quand x tend vers 0 plus 0 moins de g de x égale شحال ساوت لينا؟ ساوت لينا اش؟ ساوت لينا الصور ديال زيرو ساوت لينا ان دومي. دونك G est continu. G est continu à gauche لأن حسبت à gauche moins à gauche زيرو بوان والساليت نو. دونك ملي كنلقى à droite et à gauche بأنها كونتيني كندير واحد الكونكليزيون أخيرة باش نختم هادشي هذا. اش غنقول؟ شوف الكونكليزيون. دونك كتب هادشي هذا. شوف الكونكليزيون كيفاش غنديرها. Et puisque la limite quand x tend vers 0 plus de g de x égale combien? La limite quand x tend vers 0 moins de g de x égale combien? Égale g de 0 égale h 1 demi. بجوج سواو لينا 1 demi. دونك ولا فينالمون الأحسن نقول فينالمون G ماله G est continu en le point x0 égale 0. شافين؟ وانا كملت ليكزيرسيس ديالي تو سامبلومون. كنتمنى نكون وصلت لكم الفكره. نمشيو دابا ليكزيرسيس نيميرو 2.